So please don't go. اخوان، اليوم جيناكم في الفيديو جديد. غادي نشوفوا في هذا الفيديو deuxième partie ديال traitement salaire. كيف تبعتوا معنا في الفيديو الاولى شفنا كيفاش نحسبوا ال SBG salaire brut global، ودرنا تمرين ووضحنا فيه داكشي اللي شفناه. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا ال SBI اللي هو salaire brut imposable، ونشوفوا les composantes ديالو، ونحسبوا ال SNI salaire net imposable و l'IR brut و l'IR net، وفي الاخر نديرو تمرين اللي غادي يكون تتمة للتمرين اللي شفناه في الفيديو الاول. Donc نبداو على بركة الله. عندنا هنايا salaire brut imposable، le salaire brut imposable. Donc le salaire brut imposable اش كيساوي ال SBG؟ راه شفنا في الفيديو الاولى comment on calcule le SBG salaire brut global. كنحطوه هنايا داكشي اللي خرج لينا فيه، كنقسم منو les éléments exonérés. شنو هما هاد les éléments exonérés؟ Les éléments exonérés هما هادو: l'indemnité ديال transport justifiée، هما التعويضات اللي كيتعطاو على حساب على قبل le transport، و les allocations familiales اللي هما التعويضات اللي كيتعطاو على الدراري، maladie chronique و l'indemnité de caisse. Donc كنشدو ال SBG كنقصو منهم كاع هاد les éléments، هادو هما les éléments exonérés باش يعطينا salaire brut imposable. Donc دابا غادي ندوزو كيفاش نحسبو salaire net imposable SNI. SNI كيساوي SBI، داكشي كيخرج لينا هنايا salaire brut imposable كنحطوه هنايا في SBI moins les éléments déductibles. شنو هما هاد les éléments déductibles؟ Donc هما عندنا فيها les frais professionnels اللي هما كاع les avantages. باش نحسبو هاد frais professionnels كنديرو SBI، داكشي خرج لينا في SBI كنحطوه هنا، كنقصو منه دوك les avantages اللي كانوا عندنا اللي عاطينهم لينا les avantages، كنحطوهم هنايا وكنضربو في 20%. ديما كنضربو في 20%، ولكن خاص كاين شرط انه ما يفوتش 2500، plafonné 2500. يعني الا كانت 2550 خاصنا نكتبو 2500، كانت 3000 درهم نديرو 2500، كانت 1800 غادي نديرو 1800، خاصهاش تفوت غير 2500. كانت كتر كنحطو 2500، كانت قل كنحطو le montant اللي خرج لينا. Donc دابا غادي ندوزو لل CNSS اللي دابا اللي هادي la formule ديالها. كنشدو ال SBI كنضربوها في 4.48، و حتى هنايا كتكون عندنا plafonnée 6000 درهم، ما خاصهاش تفوت 6000 درهم. Donc ندوزو l'AMO، l'AMO اللي كيساوي حتى هو ال SBI fois 2.26. هنا ما كاينش plafond، اللي خرج لينا كنحطوه. CIMR SBI fois le taux، le taux هما اللي كيعطوه لينا في التمرين. Donc هادشي اللي كاين. ندوزو دابا l'IR brut. بعدا قبل هادشي كامل اللي كيخرج لينا هادو كنجمعوهم، كنقصو كنشدو SBI ونقصو منو هادشي كامل، SBI moins les frais professionnels CNSS AMO CIMR. Donc دابا غادي ندوزو l'IR brut. l'IR brut هو هادشي اللي كيخرج لينا، هو égal SNI fois le taux moins somme à déduire. SNI هو هادشي اللي حسبنا دابا، داكشي كيكون متابع ال salaire net imposable كنجيو نحطوه هنايا، كنضربوه في le taux moins somme à déduire. Donc دابا هنا اللي اش خاصنا، عندنا ال SNI، دابا ناقصنا غير le taux و la somme à déduire. Donc غادي نشوفو هنايا هاد الطابلو هو اللي غادي يبين لينا داكشي. Donc عندنا هنا tranche de revenu mensuel، عندنا ما بين 0 و 2500 درهم le taux ديالها 0، somme à déduire ما كنقصو والو، يعني exonérée ما فيهاش هنايا ما كايناش الضريبة. Donc عندنا عاوتاني 2501، ما بين 2501 و 4166.66، 10% somme à déduire كنقصو 250. المهم كنبقاو غاديين غاديين غاديين، كنشوفو غير tranche ديال ال revenu كنقارنو. Tranche de revenu كنجيبوها من ال SNI، داكشي كيخرج لينا في SNI. كنجيو كنشوفو بيناش محاصر لينا هنايا. هنايا عندنا ناخدو un exemple ديال un SNI ديال 4500 درهم. Donc غادي نجيو هنايا، غادي نحطو 4500 درهم SNI ونقلبو على le taux. نشوفو بعدا 4500 درهم بين اش واش محصورة هنايا. غتكون عندنا محصورة ما بين 4166.67 و 5000. Donc غادي نجيو غادي ناخدو هنايا، هذا هو le taux وهنايا هي la somme à déduire. Donc غادي نجيو نحطو هاد le taux هنايا 20% وغادي نحطو la somme à déduire هنايا. هكذا كيفاش كيتحسب l'IR brut. Donc بقى لينا اخيرا l'IR net. Donc l'IR net égale l'IR brut moins les charges de famille. Donc غادي نشوفو l'IR brut، ها حنا شفنا كيفاش كيتحسب. Les charges de famille غنشوفوهم دابا كيفاش كنديرو ليهم. Donc عندنا هنايا 30 درهم، هاد les charges de famille هما 30 درهم pour chaque personne y compris، هنايا y compris la conjointe. Donc, la conjointe, un plafond de 6 personnes à charge. Donc, يعني كناخدو التعويض على ستة ديال الناس، ديال الافراد، بما فيهم الزوجة، بما فيهم المرأة. Donc الا جينا نحسبو غادي نديرو خمسة ديال الدراري والمرأة غتعطينا ستة. كانت السابع والثامن ما كناخدوش عليهم التعويض، كيتخدا التعويض غير على ستة ديال الناس. Donc دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نديرو واحد l'exercice ونبينو فيه هادشي كامل اللي شفناه دابا. Donc هنايا هاد l'exercice كنا درناه في الفيديو الاولى، غادي نزيدو عليه les questions اللي باقي ما شفناهمش. Donc, Ali est marié et père de quatre enfants. Les éléments de son salaire pour le mois de novembre sont 205 سوايع 24 درهم ساعة، les heures supplémentaires 45 ساعة pendant le jour des jours fériés، prime d'ancienneté 15 عام d'ancienneté، prime de risque 800 درهم، prime de responsabilité 750 درهم، indemnité de déplacement justifiée 200 درهم. عندنا هنايا ال cotise à la CNSS وال cotise à la CIMR au taux ديال 6%. Donc calculer salaire brut global SBG، calculer salaire brut imposable و salaire net imposable و l'IR net. Donc باش نختصرو هنايا، هاد SBG déjà calculيناه وخرجناه في الفيديو الاول. غادي ندوزو directement نشوفو كيفاش نحسبو SBI. Donc SBI قلنا هاي la formule ديالو كيساوي ال SBG moins les éléments exonérés. Donc هنايا les éléments exonérés شنو هما اللي كاينين عندنا؟ عندنا هنايا كاينه indemnité de transport justifiée اللي فيها 200 درهم، وعندنا les allocations familiales، هو عنده ربعة ديال الدراري. Donc عندنا 200 درهم هاهي ديال transport justifié، وعندنا les allocations familiales 636 درهم déjà حاسبينها هنايا، غير كنهزوها من هنا ونعاودو نحطوها هنا. Donc وباش نحسبو دابا ال SBI كنشدو 9907 كنقصو منها هادشي اللي عندنا هنايا، غتعطينا 9071. Donc دابا ندوزو عندنا دابا كيفاش غادي نحسبو ال SNI. SNI غادي نشوفو عاوتاني القاعدة ديالها، ها هي SNI كتساوي ال SBI moins les éléments déductibles. Les éléments déductibles شنو فيهم؟ فيهم les frais professionnels، CNSS، l'AMO، CIMR. Donc هنا غادي نشوفو واش عندنا شي avantage. Donc باش نحسبو بعدا les frais professionnels، هذه هي القاعدة ديالهم، هي ال SBI moins les avantages fois 20%. SBI كنهزوه ولكن نشوفو واش كاين l'avantage. هنايا ما عندنا حتى شي avantage، donc غادي نقصو zéro ونضربو في 20 ونقسمو على 100. Donc نشدو ال SBI نحطوه هنايا، نقصو منو zéro، نضربوه في 20 ونقسمو على 100، غيخرج لينا داك le montant. Donc دابا غادي ندوزو la CNSS. La CNSS قلنا كتكون ديما plafonnée. ل 6000 درهم، donc ما كتفوتش 6000 درهم. donc هنا عندنا 9071 في ال SBI، donc كثر من 6000 غادي ناخدو حنا غير 6000 ونضربوها في le taux ديال 4.48. هاد 4.48 ديما كاين، ما كيتبدلش هاد le taux. غتخرج لينا 2.68، 268.8 عفوا. donc دابا غادي ندوزو l'AMO. l'AMO ما كيعطوش ليكم هنايا في هاد التمرين هنايا، ولكن كيخصك ديما تحسبو، كيكون ديما مع CNSS، ديما كيكون تابع CNSS. le taux ديالو هو 2.26%. donc هنا في l'AMO باش كنحسبو، كناخدو ال SBI كامل ما فيهش ال plafond، كنضربو ب2.26%، كتعطينا 205. بقى لينا دابا ال CIMR اللي عندنا هنايا، le taux ديالو هو 6%. كنشدو عاوتاني ال SBI تا هو بلا plafond، كنشدو ال SBI كله 9071، نضربو في 6 ونقسمو على 100، تخرج لينا 544.26. صافي، غنشدو عاوتاني 9071 ديال SBI، غنقصو منها هادشي كامل باش يخرج لينا salaire net imposable اللي هو 6238.74. بقى لينا دابا l'IR brut، كيف شفنا هنايا هو ال SNI fois le taux moins somme à déduire. donc نشوفو بعدا شحال خرجينا في SNI باش نشوفو بين اش و اش محصور. donc SNI هو 6238.74. donc 6238.74 تكون عندنا محصورة ما بين 5001 و 6666.67. donc عندنا هنا le taux هو 30% و la somme à déduire ها هي غادي هنايا مشات ليا. La somme à déduire هي 1166.67، 1166.67. donc غادي يخرج لي، نديرو ال SNI نضربوه في 30% ونقصو la somme à déduire على حساب شنو عندنا، في اين مجال لقينا ال SNI. donc تخرج لنا هنايا 704.75، 95. donc بقى لينا دابا l'IR net. l'IR net نطلعو نشوفو la formule اللي شفناها قبيله: IR net égale IR brut moins charges de famille. donc هنايا l'IR brut عندنا déjà محسوب. دابا نشوفو هنايا اش كاتبين لينا: علي est marié et père de quatre enfants، يعني عنده ربعة الدراري ومزوج، عنده المرا، donc يعني عنده خمسة ديال les personnes à charge. نضربو خمسة في 30، و عندنا déjà l'IR brut محسوب. شدو l'IR brut، نقصو منه les charges de famille وغادي يخرج لينا l'IR net. donc هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم. نتمنى انكم ديروا لنا les commentaires ديالكم، ما تبخلوش علينا ب les likes، وشكرا على المشاهده ديالكم.